واش بصح لاله العروسه كينقل من برنامج قسمه ونصيب؟ شنو هو السر ديال النجاح ديالهم هذا العام؟ اش لا العروسه من بعد 18 عام وهي كدوز في التلفازه المغربيه فين ولفها الجمهور المغربي ورجعت جزء من الثقافه ديال هذا البلاد، ولينا كنشوفوا ان هذا البرنامج كيتحول نسخه طبق الاصل البرنامج اللبناني ديال قسمه ونصيب، البرنامج اللي شوه الصوره ديال العرب وشوه الصوره ديال المسلمين، وللاسف دازوا فيه مغربيات اللي كيشوهوا حتى بصوره المغرب. غادي نعرفوا علاش هذا العام زادوا هاد دار العرسان واللي هو برنامج تابع للبرنامج ديال لاله العروسه، وغنعرفوا من خلال هذا البرنامج التوجه ديال الدوله اولا بالخصوص الاعلام ديال الدوله. ولكن قبل اجيو نديروا نظره خفيفه على برنامج قسمه ونصيب، هذا البرنامج اللي نقدروا نقولوا عليه انه اوسخ برنامج عربي داز في التاريخ ديال البرامج، واللي هو نسخه من برنامج ماموز بوي اللي كيدوز على ان بي سي. يعني اللبنانيين كينقلوا من الامريكانيين والمغاربه كينقلوا من اللبنانيين. الساعه بان لي غير الخطه ديال السيمو لايف هي اللي خدامه، ما كاين غير كوبي كول. المهم البرنامج ديال قسمه ونصيب كيجيبوا مجموعه ديال الناس، نص فيهم دريات بدون زواج والنص الثاني رجال بدون زواج. ديك الفيلا كيتعارفوا على بعضياتهم وكيعيشوا تجارب، اللي بغى شي وحده وتا هي بغات وكيرتبطوا كيديروا علاقه غير شرعيه، يعني غير مدوزين الوقت. كيكملوا البرنامج وفي كل حلقه كيتسقسى فيهم شي جروب. حلو، انا زكيه من المغرب، جيت على جزيره الحب عم ندور على الحب الحقيقي. من غير انهم كيستعملوا العرا والايحاءات ديال البنات وداك التقارب الكبير ما بين الرجال والبنات والاختلاط باش يجذبوا المشاهدين، فكيخدموا حتى الدراما والدبازات اللي ولات شرط اساسي في ذاك البرنامج. فما يمكنش تدوز شي حلقه في البرنامج بلا ما يدابزوا بلا ما يتساب. ديك الدراما اللي واخا تبان لك تافهه ولكن للاسف كتجيب لهم ملايين المشاهدات خصوصا من عند البنات. بعض الذكور كيدخلوا يتفرجوا على قبل المشاهد المخله بالحياه، بعض الاناث كيدخلوا على قبل ديك الدراما وديك الاكشن، ولا هذا احسن من هذا ولا اخر عنده العضلات ولا اخر لا. المهم قبل ما نشوفوا التشابه اللي بين برنامج دار العرسان وبين قسمه ونصيب، خليونا نعرفوا بعدا علاش لاله العروسه فكر يدير هذا البرنامج ويجمع فيه كاع العرسان مع بعضياتهم. الا رجعتوا الحلقات ديال هذا البرنامج العام اللي فات راه كانت المشاهدات ديال هذه الحلقات نازله للارض، حتى شي واحد ما كان مسوق لهم الا اللي سبق ليله بزاف. فمثلا الحلقه الاولى ديال العام اللي فات جابت لهم فقط 50,000 مشاهده على منصه يوتيوب، وملي كنقولوا يوتيوب فراه نفس الشيء في التلفازه. وجميع الحلقات ديال البرنامج كامل من الاول حتى الاخر يلاه جمعوا لهم 1 المليون مشاهده ما كاملاش، وهذا هو السبب علاش بدلوا دنيا بوطازوط وجابوا السعديه لهذه، حيت شافوا باللي بوطازوط ما بقاتش كمقدمه كتعاون البرنامج من ناحيه المشاهدات، وماشي داك السبب لانها دارت عمليه على عنقها. البريم الاخير مستعده. ما علينا، دابا فهمنا السبب اللي خلى البرنامج يبدل التوجه ديالو من برنامج عائلي كيبين بعض القيم ديال العائله المغربيه لبرنامج منفتح على جميع الامور، لانه في الاول والاخر الناس المنظمين الهدف ديالهم هو الفلوس، شافوا باللي الناس باغيين دبازات والمعايرات والسم كيتقلى بين العرسان فغادي يديروها اليوم، فناضوا جمعوا العرسان كاملين في فيلا وحده وداروا لهم برنامج اللي غيبقى حاضي كل صغيره وكبيره في ديك الفيلا، شكون غادي يطيب، شكون غادي يخمل، شكون غادي يغسل المويه. شويه ولاو كينوضوا البنات كيدابزوا مع بعضياتهم، ولا كتنوض المراه تدابز مع راجلها، ولا العجوزه كتدابز مع مرات ولدها. الله يخليك حماتك حتى هي ان شاء الله. علاش لا؟ وكيجلسوا بجنب بعضياتهم ورجال مقابلين مع عيالات رجال ثانيين. واللي غريب هو الا لاحظتوا بلي العرسان اللي كيكونوا كيدابزوا مع بعضياتهم ولا اللي كيكونوا كيجبدوا الصداع مع العرسان الثانيين هما اللي كتبقى مقابلاهم الكاميرا، هما اللي كيبانوا بزاف، لانه في الاول والاخر هذا راه برنامج وفيه اكسيون فيه كوبي، يعني كاين مخرج كاين مصورين كاين طاقم تقني، وكيحاولوا انهم يركزوا على الامور اللي فيها الدراما واللي فيها تشعل العوافي، حيت بطبيعه الحال هي اللي غادي تخلق داك النقاش في وسائل التواصل، وبالتالي الناس غيتزاد الاهتمام ديالهم بالبرنامج. كاين اللي غيقول لي علاش كتقارن برنامج قسمه ونصيب بلاله العروس، راه واخا كيوقعوا نفس الامور ونفس الدراما ولكن هذوك راهم مزوجين والاخرين راهم مصاحبين. خليني نقول لك انه حيت مزوجين فهذا الشيء اخطر واكبر تاثير انهم ما مزوجينش، لان هادو اللي في قسمه ونصيب كلشي عارفهم انهم ما كيسواوش وباللي اصلا داخلين في علاقات غير شرعيه، يعني سواء داروا الاختلاط ولا الخيانه ولا اي حاجه هما اصلا بمجرد ما كيجيو لتماك كيبيعوا المبادئ ديالهم. ولكن المشكل هو فاش كتكون مزوج وكتغير على الزوجه ديالك. تخيل معايا ان الحرمه ديالك جالسه في وسط من الرجال، انا عن نفسي ما نقدرش نقبلها صراحه. الشخصيه ديالك تبدلت بزاف من وسط اكاديمي دغيا كنفعل. نقدر نكون معقد ولكن ربي ما غاديش يكذب على النساء فاش قال لهم فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي بقلبه مرض، وما غاديش يكذب علينا فاش قال قل للمؤمنين يغضوا من ابصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك ازكى لهم ان الله خبير بما يصنعون، وقل للمؤمنات يغضضن من ابصارهم ويحفظن فروجهم ولا يبدين زينتهن الا ما ظهر منها. فربي عارف الطبيعه ديال الراجل كيف دايره وعارف الطبيعه ديال المراه كيف دايره. فإذا كان الموسم اللي فات جمعوا فيه قل من 1,000,000 مشاهده، هذا الموسم جمعوا فيه وسمع هذا الرقم مزيان اللي غادي نقول، فقدر برنامج لاله العروسه يجمع 50 مليون مشاهده على منصه يوتيوب بوحدها بالحلقات ديال البرنامج وبالحلقات ديال دار العرسان. والعجيب ان 75% ديال المشاهدات جايه غير من دار العرسان بنسبه زياده ماشي ديال 100% وماشي ديال 200%، النسبه اللي زادوا بها المشاهدات كتوصل لاكثر من 5000%. فواش في نظرك عزيزي المشاهد من بعد هذا النجاح الخيالي اللي نقزوا به في هذا البرنامج واش كتشوف باللي غادي يديروا لكم القيم المغربيه والاخلاقيه؟ وهذا الشيء راه غير البدايه، راه مازال الاعوام الجايه غتشوفوا العجب المعجب.
الاعجاب بعد ما نجح لهم هذا الموسم. وفاش كندير فيديوهات على هذا الشيء راه ماشي كنتقد الناس اللي في البرنامج، وانما كنحاول نوعي الناس اللي كيتفرجوا في هذاك البرنامج اولا هذاك الفيلم اولا المسلسل. اما هما شحال بهم كاع 16 ديال الناس، ما عنديش مشكل يدبروا راسهم، ولكن المشكل هو فاش كتشعل الكاميرا وكيوليو الملايين ديال المشاهدين كيتغداو على نفس الافكار. فانا شخصيا ما كان لهمش المنظمين ديال البرنامج، لانهم كيف قلت هما ناس كيقلبوا على الارباح. الا شافوا المشاهد المغربي باغي برامج عائليه غيديروا له برنامج عائلي يتفرج فيه هو وعائلته. شافوه بلي باغي الدراما وباغي المدابزه والاختلاط والروينه والبلباله، هذاك الشيء اللي غادي يديروا له. دوك الجمهور صراحه كيتحمل المسؤوليه الكبيره ديال اي فكره مسمومه تقدر تدوز في هذه البرامج. دوك ما تنساوش تخليو لي الاراء ديالكم. دوزوا بخير.